السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بجميع متتبعين الكرام لقناة كراميلا اوفيسيال، اهلا وسهلا بكم. مرحبا بالناس جداد عندي في القناة. اللي اول مرة كيشاهد هذا الفيديو ما ينساش انه يضغط على زر الاشتراك فضلا وليس امرا، وانه يفعل الجرس باش يوصلوه كل جديد. العديد من التساؤلات حول موضوع الساعة اللي هو لا كوبا. بزاف ديال الاخوات خصوصا اصحاب ديال القنوات تواصلوا معايا على صفحتي على الانستغرام كيسالوا على هاد لا كوبا، ما فهموهاش لان كنا وصلنا واحد الميساج او ميل على القناه، هو هذاك الميساج الزرق اللي كيطلع لنا اللي كيهضر لنا على لا كوبا. ملي كتدخلي كتبغي تفهمي كتلقاي بان المقال كله او لي كلوز دو كونطرا كلهم مكتوبين باللغة الإنجليزية، ونحن كمغاربة معظمنا يتعذر علينا فهم اللغة الإنجليزية. كنا اوني دي أغاب اي فرانكوفون. دونك مشيت انايا حاولت انني نبحث وحاولت انني نقلب باش نجيب المعلومه الصحيحه وما نكونش كنهضر غير هضره خاويه حتى واحد ما يفهمها. دونك ملي كندخل كنقلب كنلقى العديد من القنوات الامريكيه كيهضروا على هاد لا كوبا ولكن باللغه الانجليزيه. حاولت انني ندير البحث ديالي، فقدرت انني نعرف بعض المعلومات وقدرت انني نفهم شي حوايج اللي هما غادي نشرحهم معكم ان شاء الله اليوم، ونتمنى انكم تستافدوا. ولا عجبكم هذا الفيديو ولا طلعتوا بالافاده فما تنساوش التحفيز للقناه والتشجيع ديالها ان شاء الله باش تكون الاستمراريه، خصوصا في خضم ما يقع حاليا على منصة ديال اليوتيوب. الاغلبيه غادي يكونوا عارفين، وبالخصوص القنوات الكبيره والناس اللي فاتحين من بكري غيعرفوا بان كل سنه فان منصه ديال اليوتيوب كدير واحد التحديثات وكدير قوانين اللي كل مره كتكون معقده، ولكن هذه المره فهي عقدتها بزاف، خصوصا مع ظهور هذه المؤسسه ديال لا كوبا اللي كتحمي الطفل. فاحنا كونطون دي ان انفون فهو كتكون القضيه شويه صعيبه، فكل شيء كيخصو يحترس، خصوصا الاخوات اللي كيبينوا وليداتهم معاهم في الفيديوهات، او كتكون فيديوهاتهم غير مخصصه للاطفال ولكن فقط الا كانت شي تصويره ولا كانت شي حاجه فيمكن لها تاثر على الفيديو ديالها وياخذ واحد المنهج اخر لا يحمد عقباه. الناس اللي فتحوا قنوات مؤخرا وابتداء من 2018 فكان واحد التحديث اللي هو ديال خاص يكون عندك 1000 مشترك وخاصك تجمعي 4000 ساعه من المشاهده، وبعض القنوات عانوا من هذا المشكل الصعيب، وخصوصا ديك الجمع ديال 4000 ساعه من المشاهده فهي كتكون صعيبه وما كيجمعها غير الفم. ف 2019 النهايه ديالها كاين هذا التحديث ديال لا كوبا، ومع البدايه ديال 2020 فغيتم غلق جميع القنوات او معظمها من القنوات العربيه اللي كيبانوا فيها الاطفال. المهم دابا الناس اللي كيسولوا شنو هي لا كوبا. لا كوبا هي واحد المؤسسه لحمايه الطفل وحقوق الاطفال، وهي متواجده بامريكا. كانت من قبل شحال هذه الا بقيتوا عاقلين بان كانت رفعت واحد الدعوه قضائيه على الموقع ديال الفيسبوك على مارك، وكانت خدت واحد الغرامه ماليه كبيره دفعها مارك ووقعت له واحد الخسائر. علاش؟ لانه كان كيستعمل المعلومات الخاصه بالزائر وخصوصا بالاطفال، وكان كيبيعها لواحد المواقع اخرى باش كيمكن ليها تعرف انت علاش كتبحثي، وكيحطوا لك دوك الاعلانات اللي انت كتبحثي فيهم، يعني كيديروا معك الخداع. واصلا ممنوع انها تعطي واحد المعلومات يكونوا خاصين بك انها تبيعهم وتستثمرهم مقابل مبالغ اخرى. منين هاد لا كوبا هذه صدقات لها هاد القضيه وذاقت الحلاوه ديال دوك الفلوس ديال الفيسبوك، فهي تبعت هاد المنهج مع المنصه ديال اليوتيوب. فهي واحد المؤسسه، فهما رفعوا واحد الدعوه قضائيه ضد الموقع ديال اليوتيوب، وفعلا ربحوه بغرامه ماليه اللي هو 120 مليون ديال الدولار، يعني واحد الغرامه خطيره وكبيره جدا اللي هما ما تقبلوهاش، لانها اخترقت واحد البند من بنود ديال لا كوبا اللي هو اختراق المعلومات الخاصه بالاطفال وترويجها وبيعها لمواقع اخرى. المنصه ديال اليوتيوب الغلط اللي كانت كدير انها كانت كتجمع دوك لي كوكيز، كتجمع المتطلبات دوك الاطفال اللي كانوا كيبحثوا عليها في المواقع، وكانت كتقدم لهم اعلانات كتدخلهم لهم في داك الفيديو اللي كيتفرجوا فيه على حساب داك المتطلب ديالو. فرضا اش غادي نقول لكم، فرضا الى شي طفل مشى كيقلب على شي حاجه ديال اللبس او كيقلب على شي حاجه ديال المشروبات او دخل شي مواقع اللي كتكون شويه حساسه، فهي كتمشي تجيب لهم بحال هذا اشهار او اعلان
اعلانات ديال ملابس داخليه، يمكن ليها تجيب اشهارات ديال الكحوليات بحال هاد الشيء هكذا، او تحط لهم اغاني ديال ان فيديو كليب كيدوزوا الاغاني حتى هما في الاشارات اللي كيكونوا فيهم ايحاءات جنسيه، كيكون فيهم قبل واحضان، وهذا الشيء ضد الطفوله، وما يمكنش ليها انها تعمل بحال هاد الاعمال اللي كتكون منافيه لقوانين لا كابا. داكشي علاش دابا كنشوفوا بان اليوتيوب دارت واحد القوانين خطيره وتحديثات خطيره اللي غتنزل كالصاعقه على منشئين ديال المحتوى. وهاد القوانين غادي تخص بالدرجه الاولى القنوات او منشئي المحتوى اللي كيديروا بحال الرسوم المتحركه، كيديروا الجيمنز، الالعاب، كيعملوا كل ما يخص عالم الطفل من حيث تعليم الاطفال، من حيث الاغاني، بحال القنوات ديال طيور الجنه وامثالها. فهاد الناس كلهم غيكونوا متضررين من هذا القانون. وحتى القنوات العاديه اللي هي ما كتقدمش واحد المحتوى تاع الاطفال، ولكن الى اتضح ان نسب المشاهده كتجي من عند المراهقين وعند الاطفال، فتا هي معنيه بالامر، وتا هي غادي تفقد واحد النسبه من الارباح اللي انا غادي نشرحها لكم من بعد. يعني خاصكم ضروري تمشيو ديروا مراجعه للاحصائيات عندكم بالقناه، بلاصه اللي فيها لي ستاتستيك، وتشوفوا الجمهور اللي عندكم والاعمار ديالو واش هو اقل من النسبه الكبيره ديال المتفرج، هل هي اقل من 18 سنه او فوق 18 سنه. حيت لا كانت عندكم نسبه مشاهده ديال القناه كيشوفوها نسبه كبيره من المراهقين والاطفال، والفيديوهاتكم غير مخصصه لعالم الطفل، فكونوا على اكيد بان خوارزميه ديال اليوتيوب وربوطات ديال اليوتيوب فللأسف غادي تعتبر محتوى القناة مخصص للأطفال وللمراهقين. المشكل هنا غيكون فين كاين، هو ان من بعد هاد السياسه الجديده ديال لا كابا كتولي انك ملزم في المنصه ديال اليوتيوب انك تديكلاري واش قناتك مخصصه للاطفال او غير الاطفال، او الفيديو ديالك مخصص للاطفال او غير الاطفال. ما كيكونش عندك واحد الخيار ثالث تاع مخصصه للجنس للصنفين، لا، فخاصك دير يا يس يا نو، يا اما دير نعم يا اما دير لا. واصحاب القنوات هنا غيفهموني. المشكل هنا فين غيكون، هو انك منين غادي تكون الفيديو ديالك مخصص للاطفال او القناه ديالك محتواها كله يخص عالم الطفل، فهنايا كتكون فقدتي واحد 90% من الاعلانات. يعني المنصه ديال اليوتيوب ما يمكنش ليها انها تحط لك الاعلانات، يعني ما غيكونش عندك واحد الربح مادي من هاد الفيديوهات اللي انت كتشاركها مع الناس. وهنا القناه ديالك يمكن ليها يسدوها لك في اي لحظه، لانها كتسمى قناه غير استثماريه. يعني الادسنس واليوتيوب ما كيربحوا من وراك والو. وحتى القنوات اللي الفيديوهات ديالهم غير موجهه للاطفال فهي موجهه للكبار، فهنا حتى هو غيكون واحد الضرر عليهم. الا عندك شي فيديو في لابانيت ديالك انه كيبان فيه الابن ديالك او بنتك الصغرى، او فيه عيد ميلاد ومصوره الوليدات صغار، او عندك موسيقى ديال الاطفال او اناشيد او صوره، او كتصوري في الغرفه ديال الابن ديالك اللي فيها صور رسوم متحركه، او التلفازه مخدمه فيها الكرتون، مخدمه فيها الرسوم المتحركه، فحذاري ثم حذاري. او يمكن كديري فلوغ او كديري روتين وكتصوري الابن ديالك او بنتك او واحد الخرجه، فحاولي داك الفيديوهات تمشي تخبيهم، ديرهم بريفي او ديريهم مخصصه للاطفال. علاش؟ لان انت الفيديو دايراه غير مخصص للاطفال، ولكن هناك واحد الظهور ديال واحد طفل صغير، او يمكن اغنيه او كرتون او واحد اللعبه. فهنايا الربوطات ديال اليوتيوب فهي ما كتميزش، كيبان ليها الطفل فهذاك الفيديو خاص يكون مخصص للاطفال، انت دايره الخاصيه ديال انه مخصص للكبار، فهنا غادي ينزلوا لك بواحد الغرامه ديال 42 مليون 420 الف درهم مغربيه، انت كي خاصك تخلصيها على الفيديو الواحد. فهنا كننصحك انك ترجعي، يا اما كيف ما قلت لك، يا اما تحذفيه، يا اما ترجعيه برايفت، يا اما ديريه خاص للاطفال، وهنا غتكوني غتفقدي 90% من الارباح على هذاك الفيديو. اما بالنسبه للشريحه الكبيره والخطيره ديال القنوات اللي ولينا كنشوفوها مؤخرا ديال الروتينات، واللي كتلقى واحد النسبه عاليه من المشاهده، واللي كيكون واحد الجمهور ديالها كبير وهو من المراهقين، فهاد القنوات ديال الروتينات اللي تعتمد الاثاره والاغراءات والايحاءات الجنسيه، وذلك بتصوير المؤخره وبتصوير الصدر والمفاتن ديالهم، سواء عن قصد
او عن غير قصد، سواء انها لابسه او انها عريانه، فهاد الشريحه من القنوات سوف يتم هي الاغلاق ديالها ابتداء من 2020 دون رجعه، لانها كدير واحد المحتوى مخادع. فهي ما كتوريكش واحد الروتين او لا او اللايف ستايل، او لا كتقاسم معك اليومها بما معنى من كلمه، يعني ما كايناش واحد الافاده، وانما هي كتقلب على انها تطلع المشاهدات، نسب المشاهده والاشتراكات بطريقه مخادعه. فهي كتلعب على البصر، وكتلعب على الاثاره الجنسيه، وكتلعب على عقل المشاهد المراهق وعلى الاطفال تهما بالخصوص. فهاد القنوات كلها ابتداء من 2020 صافي هي سوف تكون معرضه للاغلاق في اي وقت دون سابق انذار. وهنا باش نخلي لكم واحد 3 ديال القوانين اللي مهمه وكتخص هاد الشريحه ديال الروتينات، باش ما تصحبونيش انني كنتكلم من فراغ. كيف ما قلت لكم، اي وحده تعتمد الاثاره وتعتمد اظهار المؤخره والمفاتن، فهي تكون على يقين ان اغلبيه هاد القنوات غيتسدوا. والقانون الثاني اللي غادي نشوفه دابا هو واحد القانون اللي انا شخصيا ما عجبنيش، وانني كنعارضه وكنشوفه غير واحد بان اليوتيوب غير صريحه فيه وغير واضحه فيه. فهنايا غادي تسد القنوات اللي كتشوفهم بانهم ما عندهمش المحتوى، بان مول القناه ما عارفش راسو اشنو كيدير ولا اشنو كيبارطاجي، وما عندوش واحد الحاجه، عنده واحد الهدف من الفيديو. يعني ما عندوش كيف ما اشنو بغيت نقول لكم، بان فيديوهاته ما كتكلمش على مواضيع معينه اللي كتجيب النسب ديال المشاهده. خاصها تكون واحد المواضيع هادفه اللي كتجر واحد الشريحه كبيره من الناس. خاص يكونوا فيديوهاته كيديروا اثاره تاع الجدل وكيخلقوا البوز. علاش؟ باش دوك المعلنين على الاعلانات والاشهارات يتحطوا في داك الفيديو. يعني هنا غيمكن لهم يسدوا بزاف ديال القنوات. انا كنشوفوا بانه ظالم. كاينين بزاف ديال القنوات ديال الطبخ اللي صغار يلاه بادين ما عندهمش نسب مشاهده. كاين بزاف ديال القنوات اللي كيصوروا المناظر الطبيعيه، كيديروا فلوغات عاديه اللي كتكون صامته. هذوك حتى هما يقدروا يكونوا مضرورين حتى هما بالامر. فهنا كل قناه كيخاصها دير اعاده النظر في المحتوى اللي كتقدمه، بمعنى كيخاصها قبل ما تنزل واحد الفيديو كيخاصو يكون كوميرسيال، كيخاصو يكون تجاري، وكيخاصها يكون يجيب ليها واحد النسب مشاهده، باش ان الاداره ديال اليوتيوب يمكن لها تحطيها الاعلانات فيه وتقترح دوك الاعلانات والاشهارات على المشاهد. والقانون الثالث اللي انا كنعتبره حامض وما عنده لا ساس لا راس، هو ان اليوتيوب كتقول لك هي غير ملزمه انها تاخذ داك الفيديو ديالك وانها تنشرو ليك على القناه. يعني ماشي بزز منها وماشي من المفروض عليها. يعني تقدي تصوري الفيديو وتعذبي عليه وديري ليه المونتاج، ولكن يجي تحمليه وديري ليه تحميل والمشاركه تقد ستوبيه لك وتوقفوا لك وترفضوا لك، تقول لك لا ما ينزلش على المنصه ديال اليوتيوب. يعني عندها الحق، غتقول لك انا عندي الحق مادام هاد لا بلاتفورم ديالتهم، فهي عندها الحق انها تخلي لك القناه او انها تسد لك القناه. وهذا الشيء كله ابتداء من 2020، فاحنا ملزمين على اننا نسينيو على الشروط الجديده. اللي بغيت نقول لكم ان بزاف ديال الناس، تقريبا 700 الف شخص لحد الان، كاينه واحد العارضه اللي الناس كيدخلوا كيسينوا فيها وكيخليو التوقيع ديالهم، الاسم ديالهم وهذا اللي كيخص القناه، بانك غير موافقه على هاد التحديثات وعلى هاد البنود ديال هاد التعسفيه، هاد البنود التعسفيه اللي لا بلاتفورم ديال اليوتيوب انها كتفرضها على منشئين المحتوى. فالناس اللي ما موافقينش القنوات اللي شايفين راسهم بانهم غادي يضروا من هاد القوانين، فيمكن لهم حتى هما يوقعوا على هاد العارضه هذه اللي غادي ان شاء الله قبل الاخر ديال هاد السنه، فهما غادي يبعثوها اليوتيوب. كنت
كنتمنى ان من اداره اليوتيوب انها دير اعاده النظر للبنود ديالها، وان شاء الله يا ربي ان شاء الله يكون خير. وكنتمنى من هذه القنوات ديال الروتينات، ديال روتيني مؤخراتي، روتيني ثلاجتي، لخلق الاثاره، فهما يراجعوا نفوسهم ويمسحوا لنا هذوك الفيديوهات، وعطى الله المواضيع اللي يمكن لهم يتكلموا فيها، وعطى الله المحتوى اللي يمكن لهم يشاركوه مع الناس، فبلاش من داك المحتوى المخادع. وهنايا غادي نطلب من جميع المتتبعين رجاء اي واحد عنده وليدات الله يخليهم ليه، ما تبقاوش تيليشارجيو لهم لابليكاسيون اليوتيوب عاديه، حاولوا انكم تيليشارجيو لهم لابليكاسيون يوتيوب كيدز. كيدز اللي هي مخصصه للاطفال، فيها فيديوهات خاصه بالاعمار ديال الاطفال وبالمحتوى ديال الطفل. فهادشي اللي عندي ما نقول لكم. 2020 غادي تكون واحد الحمله شرسه، خصوصا بالنسبه للقنوات اللي المحتوى ديالها مخصص للطفل. بالنسبه قنوات الروتينات اللي دابا ماشي اي روتينات، ملي قلت لكم روتين الاثاره اللي كيتعتبر دابا بورنوغرافيك، فهادو هما اللي غيكونوا اكثر ناس مضطرين، اكثر ناس متضررين. كنتمنى انني نكون وضحت لكم اهم حاجه، خصوصا النقط الرئيسيه اللي جات فيها التحديثات. وإلا عجبكم الفيديو او استفدتم منه فما تنساوش عافاكم تخليوا لي لايك وتشاركوا بالقناه، وذلك للتشجيع ديالنا، ودائما نقدروا نجيبوا لكم كل ما هو كيهمكم. الشكر جزيل لكم والسلام عليكم.